عينيك فسروا من وحدي معانا احنا دايما، ولا تصيدتي معانا حنايا فاصل ونعود، ولا طحتي في دار فلون، في دار فلون. وبغينا نقولوا ليك جد جد اسفون، عينيك فسروا من وحدي معانا احنا دايما، ولا تصيدتي معانا حنايا فاصل ونعود، ولا طحتي في دار فلون، في دار فلون. وبغينا نقولوا ليك جد جد اسفون. فاصل ونعود وهي وناري، فاصل ونعود وهي وناري، فاصل ونعود وهي وناري، فاصل ونعود وهي وناري. السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في برنامج فاصل ونواصل. اليوم معنا واحد الضيفة خطيرة وخطيرة وخطيرة بزاف، جوابها على نابها، لا دويتي معاها طلية. ولكن اليوم انا تعمدت تلاقيها مع فاتي جمالي. كان عندها واحد النزاع قديم، جتا هنا ماشي باش يتصالحوا، باش نزيد نخاصمهم. الله يخرج هذه الحلقة على خير. فاصل ونواصل. مراد وطاقم العمل كيتصلوا بالضيف وكيعلموه باش يحضر معنا البرنامج رمضان شو، talk خفيف ظريف اللي فيه كيشارك مراد الفطور مع الجمهور. ومن خلال هذا البرنامج كيطلب من الضيف انهم يوهموا الناس انهم صايمين واخا هما مصورين البرنامج قبل رمضان. الضيف كيجي مع اللي ما به باش يحضر في برنامج شو، ولكن اللي ما عارفش هو ان مراد غيطلع عليه في كل فاصل من فواصل البرنامج. وفك يا من وحلتيها. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقات برنامج رمضان شو. رمضان شو كيستضيف هذه الليلة فنانة من العيار الثقيل، سكينة درابيل. أنا شخصيا كنموت عليها، نجمة الكوميديا المغربية معنا اليوم هنايا في البلاطو. السلام عليكم. أنا فرحان أنني استضفتك في هذا البرنامج اللي فعلا من الأمنيات ديالي أنني نفطر مع الفنانة سكينة درابيل. حنا مرحبا بك. حنا دقائق قبل الفطور ان شاء الله بين ما اذن. تفضلي لاله سكينة. الله يبارك فيك، شكراً. عارفك انت كتموتي على الشهيوات. شكرا. بعدا كنبغي نقول لكم رمضان مبارك سعيد ويكمل علينا ان شاء الله بالصحة والسلامة، وفرحانه انني نكون معك مرة اخرى مراد. نعم. عفاك نقطعوا غير باش نشرح لك، ما خصناش ناكلوا من اللي اذن عندنا. ديك الساعة ندو ناكل. نعاودو ممكن تديري من الدخلة. براسك. لا c'est bon نكملوا. اش بغيتي تعاودي الدخلة؟ لا لا مزيان. حيت ما صفقوش عليك ولا شنو؟ ماشي مشكل. نعم. صفقوا عليك انت بحال صفقوا عليا انا. حنا راه خوت، بالعكس ال domaine فيه شوية الحسد. لا دابا واش بدينا؟ لا باقي ça tourne. نعاودوا. قول لي معاش تسحرتي البارح؟ سحرت وقيله مع شي 4:30 ديال الصباح. نعم، وجاك النهار عادي زوين؟ مزيان هاد الساعة. خويا علاش كتصور انت؟ ما فهمتش. ولكن راه ما عندوش حق يصور اصاحبي، حنا كنكذبوا على الناس كنقول لهم حنا في رمضان. انا ماشي تنكذب، انا قلت هي ال concept ديال برنامج رمضان ياك، وكندير بحال في التمثيل، على في التمثيل كنكونوا بحال داكشي. لا on fait semblant، بغيتي نديرو son noir نديروها. نتوما كتمثلوا على الناس اصاحبي من الصباح. ويلي عافاك اخويا. شوف لا انت شنو دخلك اخويا في هادشي؟ ما فهمتش. ما تخلينيش نقول لها صاحبي يخرجك. خويا واش هادشي غيبدا بحال هكا؟ ça tourne. مالك؟ والو عييت. سير. c'est bon. الضيفه المفاجاة اللي عندنا في هذه الحلقة هي ضيفه ربما انت ما عندكش معاها، ولكن انا اصريت انني نجيبها لك في هذه الحلقة. ماشي مشكل. معايا ومعاكم الفنانة المتالقه فاتي جمالي. شو هي كيصفقوا عليها؟ شي خطر. فاتي ça va بخير، لاباس عليك؟ سكينة ça va فاتي مزيان؟ سكينة لاباس؟ درابيل وفاتي جمالي. لا فاتي جمالي مرحبا بك. شكرا ربي يخليك. غير واحد la question. نعم. واش الكاميرا في ال profil جنب، ديالي انت ولا؟ شادك جنب. تقدري جيتي هنا وهي تجي هنا؟ علاش؟ ها؟ غير على ال profil ديالي si ça dérange pas. كيفاش ال profil ديال الواتساب؟ لا ديالي ال profil الزوين ديالي هو هذا. لا لا صافي انا ال profil ديالي الزوين هو هذا. ما كديري معايا السم؟ لا ماشي السم، حيت انا جيت لقيتيني جالسة. نديروا ليها شي. لا ماشي مشكل. نقدروا خصك تقولها logique اصاحبي، ماشي تحاوش انا الصندوق تحولني. قول غتمشي تما على ود شي حاجة، حيت السيدة كتبان زوينة من هنا. قولي فاتي جمالي، انت بطبيعة الحال ما دايرهش التجميل. ما محتاجاش الحمد لله. هي كدير الخميره البلدية. لا لا ما كنديرش خميره بلديه. شحال درتي من عملية تجميل؟ لا، لا. شي 18 و 19 عندي دابا شوية. عندي انا بهذا حداك هنا نجمل شي حاجة، نقاد شي حاجة. نعم. واش كتخربق تا؟ شكون اللي داير التجميل، انا ولا هي؟ اشنو هو؟ كاع ما يحسب لي انت هكا في راسك. كلشي انا. عرفتي اليوم مراد مراد مراد، جيت دايرة فيك plaisir، قلتي لي كاينه ضيفه وحده في الحلقة باش نجي نبدا نتعاطى، انا ما مولفاش بهذا ال niveau. لا اسمح لي. اخوان صباح نتوما كتكذبوا علينا عباد الله. كولوا اللي بغيتو تاكلوا، رمضان في كاين شي رمضان قصي الا كنتي باغي تقصي. وديها في راسك انت مالك، ما حيلتنا لهادي نزيدوك حتى هادي وجمعي راسك. كمل كمل الله يعطيك الستر، صافي هادشي بدا كي لا لا شوف سوا تحترمني ولا غادي نمشي بحالي. على وجهي، غير على وجهي، غير على وجهي. على خير من نجلس مع هادي في طبله وحده. مراد لا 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 واش لا ملي دخلتها مراد واش السم كيتقطر مالي اخويا. شوفي مريضه اقسم بالله لا مريضه، ما حسبش هي بحال هكا مزفته كاع. ماشي مشكل ماشي مشكل، غير عيش غير عيش. احترمتك، شوف خليتك كتهضري كتعبري، لو وريتك الفاصل الاخر ديالي راه ما غاديش نتفاكوا اليوم. وجمعي راسك وكملي الحلقة وخلينا زوينين. مريضه صاحبي، واش جبنا الحلقة غتبقى تزفت علينا؟ درابي خليني نحترمك. ماشي درابيل، راه انت اللي درابيل في هذه الساعة. صافي سير كمل كمل. ما كيقلقكش انني مثلا كنقول لك انك انت الوزن ديالك تجاوز الحدود مثلا؟ لا انت اسئلة ديال المنظمة دي عندك حاشا عباد الله. ويلي اش التهيمي، اش هاد ال niveau؟ لا لا سكينة درابيل ما كتعتقليش. عفاك عفاك خليني نسول، وخليني نسول سكينة درابيل وبزاف. كتقولي لنا حسابات شخصية. هذا واش لا كنسولكم انت مضاربة معاهم، واش ما غنديرش؟ مريض كتلوح عليا في الكيسان ولا مالك؟ مريضه صاحبي سير. هادي مالها؟ سير شنو شنو؟ لا راه مريض انت بنتي لي والله تا مريض. لو كضربيني من الفوق صافي سير عطيني التيسه، ما بغيتش نقيسك مراد الله يرحم الوالدين، ما بغيتش نقيس. يلا جلسي. لا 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 شوف والله الا لا تعصبت، اقسم بالله لا عصبتوني ديال بصح. لا ولكن صاحبي تلوح الكاس عاد ولا واش تراجم. وهما الناس شافوا الوجه الحقيقي ديالك. انت ما غنهضرش معاك دابا تنسالي وغنتفاهم، انت ما تبقايش raccord. راه انت اللي نخاف عليك فاتي بصح. فاتي تخافي عليا انا. فاتي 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 ما غاديش نسكت، ما باغاش نصور دابا، انا باغا نتعاطى انا وياها. OK انت تعاطي معايا انا؟ باغا نتعاطى. واش كتعرفي اش كتقولي؟ تعاطي معايا انا، تعاطي معايا انا اصل حسك اقسم بالله الا ملي كنتعصب راه كنمرض. انت مالك تقطرط عليا هادي؟ شكون حساب لها راسها؟ فاتي جبالي، فاتي حماري، هادي فاتي الزعتر. واش هذا برنامج ولا تفليه ولا شاد تخربيق؟ اقسم بالله ما فهمت شي حاجة. اللي منطيح لا ما دوزيش معاها. خصنا نكملوا خصنا نكملوا. كمل ما غادي كمل، انا خليك تكمل ما ندوش انا وتخيل. فاتي هادي دابا العرس وكاينه لا الدرابيل راه في شكل عاوتاني. سؤال الجمهور حاليا، نشوفوا سؤال سكينة درابيل. تفرجت لك في واحد الفيلم اللي كنتي فيه vraiment كان عندك واحد الدور واقح جدا، انت ما ندمتيش عليه، ما حاسبكش.